Message موجه لصحاب petit طاكسيات. هادشي اللي غنقول لك زعما راه حشومه عليكم هادشي اللي كديروه، ماشي مرة ماشي جوج درتوه لنا. وهاد السيد هذا راه ما بغيتش نبين الوجه ديالو، كيتشكى منكم دري صغير. واش دابا نتوما فين ما طلعنا petit taxi تبقى تقولوا لنا بغيو نخلصوكم، تبقى تقول لي ما عنديش الصرف، تبقى تقول لي كان كتجيب الصرف نجي خدم ولا جمع راسك دير الصرف وجد الصرف. هذه الخدمة اللي كنعرف. بصراحة كاين الحقره بزاف petit طاكسيات. علاش اوروبا ما كيحقروش ما كيديروش هادشي؟ ماشي خدمة هادي، ما نحمش بحال الخدمة هادي، خدمة ديال 2 ريال. Petit taxi تقدر لنا التفليه هادي. واحد جاي يركب ومزير وكتفلى عليه، كتقول له ما عندي الصرف وتبقى تحشي له الهضرة وتضحك عليه وتشدو عندك. ماشي خدمة هادي كاع، ماشي خدمة هادي، ماشي خدمة ديال الرجال. حنا المغاربة معروف بالاخلاق والقيم والتضامن وكل شيء. ما عندي الصرف صافي، ما عندي ما ندير لك. في الاول قول لي واش عندك الصرف هي 50، ما عندكش حق تقول لي ما عندي الصرف. وزيدون ملي تكون مركبني ما تبقاش تفلى، تبقى تدورني في الزناقي تقول لي واش ركب دا ركب دا. من حقي نركب بوحدي انا، ما تبقاش توصلني بلاصتي، بقى تحكم فيا ويالي. نتمنى ما كنتم فهموا ال message.